الخطاب جيو. عايشك. حسن مدام عايشك حسن. مرحبا بكم زارتنا البركة. هاي تفضلوا. والله يا لدوجة عليك تقي في روحك، ضيفتي راك التصنيف والضيافة علينا. يفضلك لا فضيلة، ما ذوقوكم تصنيفنا هكا عديتنا في رمضان، وهذه نواصل زمنية على الطريقة التقليدية. حتى أنا مطيبة مقرونة تونسية زمنية، ما تقوليش سنة بالكارتاج. وانا نلقى خير منها. وأنا نطيب كان بها. سي شكيب شنية هذه؟ هذيك كارديانا وبيقولوا لها زاده المركوضه في عاداتنا، يجيبها العروس للعروسه في الخطبة في رمضان، قعدت نركض فيها اكثر من ساعة. أيا شهية طيبة يا جماعة. شفت محلاهم عاداتنا وتقاليدنا، كل بلاد ورطالها يلزمنا نحافظوا عليهم. وتوا باش نحكي لك شنو صار في الخطبة.